شنو نقلب في السيارة قبل السفر؟ قبل ما تشد الطريق لازم تقوم بعض الفحوصات البسيطة في السيارة باش تجنب المشاكل. ضغط الهواء في الرويض، عمر الرويضه بالبرد على حساب الضغط الموصى به في الملصق المعلق داخل باب السائق، وما تنساش الرويضه ديال ال secours. تآكل الرويض باستعمال مؤشر التآكل، إذا كان المؤشر في نفس مستوى الرويضه خصها تبدل. الضواو، قلب الضواو الأمامية والخلفية وديال الضباب وال signal. الماء ديال الرادياتور خاصو يكون ما بين mini و maxi، عند الحاجة دائما زيد الماء ديال الرادياتور، رد بالك الماء الروبيني كيصدي. الزيت ديال الفرانات خاصو يكون ما بين mini و maxi، إلا كان قريب من mini قلب تآكل البلاكيطات. زيت الموتور، خرج المقياس ومسحو، عاود دخلو خرجو، خاص الشرطة تكون ما بين mini و maxi.